السلام عليكم، واش راكم؟ نتمنى la vidéo تاع اليوم تلقاكم بخير ومهنيين، امين يا رب العالمين. اليوم جيتكم فيديو جديدة. الا كنتوا جدد ما تنساوش j'aime واشتراك في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد، وما تنساوليش j'aime فضلا وليس امرا، وتروحوا معايا في هذه المقادير تاع هذه الغريبيه التقليدية. شوفوا كيفاش تجي مشقة، الله الله، وكيفاش تجي بنينه وكيفاش تجي. اروحوا معايا للمقادير. هنا حاجة سهلة، كيما يكون عندك والو احبيبتي، كاس سكر glace، كاس زيت، وروحي ديري خلطيهم لي bien بهذاك la fouet تاعك، بال fouet ديرهم قرصة ملح، قرصة تاع القرفه، ومن بعد بداي تلمي بالفارينه وديري مغرفه صغيرة تاع الخميره كيميائية. انا نحب نزيد نضيف لها، نحب نضيف لها مغرف تاع المايزينا باش تجيني بنينه وتجيني تتشقق. هذه كيما تكون عندي والو نروح نديرها وتجيني ولا اروع. نتمنى تجربوها، اسهل من هكذا ما كانش اللي يحبوا. Bien sûr انا درت لها هنا كمشه تاع الكاوكاو مرحي، ودرت لها l'extrait تاع الزبدة. هنا كي ديري l'extrait تعطيها وكانك درتي لها الزبدة ولا انا هنا درت بهذا ال moule تاع المعمول، والباقي درتهم كامل بالوصفه التقليدية تاع كيفاش نشكلوها بيدينا. حاجة سهلة. المعمول تاعكم ديروه في الفارينه ولا في sachet هكذا كيس papier film وديروها. انا بعد فضلت باللي نديرهم الشكل القديم. اسمحوا لي على الصوت، هنايا وليدي راه يبكي. هنا شوفوا شكلتهم بالشكل التقليدي، ديريها في يدك هكا وبصبعك تبداي تطلعي، لازم تطلعوهم شوية باش parce que الغريبيه حتهبط شوية، يعني تنفخ وتهبط هكذا، يبقى القوام تاعهم متشكل مليح، تجي بزاف هايلة. وفي الاخر رشوهم كامل بالقرفه هكا، رشه خفيفة بالقرفه. كي اللي يحب يزيد يدير الكاوكاو من الفوق، بصح هي التقليدية هي بالقرفه، يرشوها غير شوية بالقرفه. هنا بزاف يعني يقول لك ما نعرفش نشكلها ويديروها صغيرة، après تهبط لهم كامل في الفوق. هي السر تاعها تبقاو هكا ديروها طلعوها، والصح في الفارينه. شوفي اذا درتي الفارينه مخصوصة راح تهبط لك كامل، راح تهبط يعني تتفرش كامل في هذاك ال moule. وإلا درتيها يابسة راح تجيك يابسة حجره. هي ديريها تتلم بصح طرية، تتلم بصح طرية. l'essentiel هي هذا هو السر تاع الغريبيه باش ما تهبطلكش، لازم الصح في الفارينه. والتشكيل، التشكيل دائما طلعيها شوية باش كي تتنفخ وتهبط شوية اكيد راح تبقى لك متحافظه على الشكل تاعها. هنا الشكل راهو موضح، وكنت حابة يعني درتها بالعاني هذه تاع لكم فيها باش تشوفوا. وهو الشكل النهائي، جات مشقة والله الله تاع زمان. واش نقول لكم، هذه سنيوه deuxième تانيك. كاين اللي حاب يدير لها الجلجلان، كل واحد كيفاش يحب يدير لها. انا زدت لها يعني اضافه صغيرة اللي هي الكاوكاو مرحي. تحبي ما ديري لها والو، ما ديري لها والو تجيك بنينه. هذه هي، ديريها لهم في الليل دقيقة يشربوها، تقدري حتى صباح تنوضي بكري ديريها لهم تم راح توجد لهم. نتمنى la vidéo تاع اليوم تلقاكم بخير ومهنيين. ما تنساوش j'aime وتشتركوا في القناة. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.